أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل صالحا من ذكر من عمل صالحا من سيئة فلا يجزى من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إن فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلا يخاف فأولئك يدخلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. يا قوم إني لكم نذير ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.